واش الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. المهم جيتكم فيديو جديد وعدتكم به شحال هادي وعاودت وعدتكم به، واليوم عاد كتب لينا اننا نديرو هذا الفيديو. بصراحة درت هذا الفيديو ولكن جا طويل بزاف وما بغيتش ندير لكم شي حاجة اللي هي طويلة بزاف. داكشي علاش قلت غادي نعاودو نحاول نقصرو شوية باش كلشي يكون مفهوم، حقاش قد ما طوال قد ما تكتب الهضرة قد ما غادي بزاف ما غاديش يفهموه. المهم باش نبداو الفيديو ديالنا هو كيفاش نحسب ال général ديالنا. مثلا هنايا تنشوفوا عندنا هنايا 92، ولكن هاد 92 منين جاتنا؟ بزاف ما عارفينش كيفاش تجينا هاد 92 منين جاتنا. هي 92 هي مجموع ديال جوج حويجات، هي المجموع ديال ال général ديالك اللي هو ال général الاصلي ياك، والمجموع زائد la moyenne ديالاش ديال les progressions اللي كنزيدو اللعابه. بحال مثلا هنايا تريزيغي هو في الاصل 89، انا درت ليه progression وطلعته هنايا صافي وصل لل top، يعني ما نقدرش نزيدو. يعني مكون لينا من هاد جوج حوايج، ال général الاصلي ديال اللاعب زائد ال progression شحال زدتي للاعب. اول حاجة باش نديرو هاد الحساب كيفاش نحسبوه، تيخصنا اشنو؟ تيخصنا نديرو اللعابه كاملين نشدوهم ونديروهم هنايا في ال favoris. كيف تعرفوا هاد البلاصة هنايا تنبركو على هادي كيتزاد عندنا في ال favoris. علاش غادي نزيدوهم في ال favoris كاملين؟ باش يجيو عندنا هنايا كاملين وما فيهمش كاملين ال progression. كيف تشوفوا هادو هما 11 لاعب ديالي اللي دخلت، هما زدتهم في ال favoris ياك. تنجيو ثاني مرحلة شنو هي؟ تنديرو واحد calculatrice، تنشدو تنحاولو نجمعو المجموع ديال اللعابه هادو كاملين، المجموع ديالهم كاملين. تنديرو 92، تنديرو الاولى 92 زائد 91 ديال دي بروين، وحنا غاديين هاكاك. اذا من بعد ما جمعنا المجموع ديال اللعابه كاملين كيف تشوفوا هنايا، تنديرو تساوي، تعطينا 986. 986 تنشدوها تنقسموها على 11 تعطينا كيف تشوفوا 89.63. فاش نشوفوا 89.63 يعني ال général ديال l'équipe ديالنا كنزيدو نغزه هي تتولي عندنا ال général هو 90. فاش تشوف 89 فاصلة غير 01 01 02 03 وانت غادي حتى توصل 90 قد قد كاملة داخله في الخانة ديال عندك 90 في ال général. هذه بالنسبة للخطوة الاولى. عقلو قلنا ال général هذيك 92 اللي عندي هنايا تتكون من جوج حوايج، تتكون من ال général الاصلي ديال اللعابه، la moyenne ديالهم، المتوسط ديال الجينيرالات ديال اللعابه ب 11 بهم اللي داخلين رسميين بلا ما نكونوا زدنا ليهم بدوديك ولا ماسكيرانو ولا بلاعب اخر، زائد المجموع ديال progression. المجموع ديال progression باش كنعرفوه، كنجيو لهاد اللاعب هنايا تنديرو détail، تنشوفو هنايا شحال عنده في المجموع ديال الارقام تيكون هنا. هنايا عندنا جوج، يعني اوبلاك مثلا عندنا جوج ديال les progressions، هما جوج. تنجيو هنايا المالديني تا هو عندنا جوج هنايا زايده، يعني جوج ديال les progressions هي ربعه المجموع هاكا. وتنحسب تندوز على اللعابه ب 11 بهم وكنحسب شحال من progression. المهم عندي انا هنايا في المجموع عندي 16 progressions في المجموع. 16 progressions شنو كتعطيني 16 progressions؟ عندي كيف تشوفوا هنايا هادشي اللي درت لكم هنا، اللي كتبت لكم هنايا، هادشي خاص بال progression. الا كان عندك المجموع ديال les progressions هو بين 0 و 11 تتزادك على ال général اللي حسبنا الاول واحد. الا كان عندك بين 12 و 22 progressions في l'équipe ديالك تتزادك جوج. الا كان بين 23 و 33 كتزادك ثلاثة، بين 34 و 45 كتزادك أربعة، و 46 فما فوق تتزادك خمسة على ال général اللي حسبنا في الأول. أنا عندي 16، 16 جات في الخانة الثانية اللي هي بين 12 و 22، يعني تتزادني جوج على ال général. إذا حسبنا هنايا 89.63 جايبه لنا 90 زائد جوج عن طريق ال progression. من هنا فين جاتني هذه 92 ديالنا. تنتمنى يكون واضح كيفاش كنحسبوا ال général. دابا غندوزو للحاجة الثانية شنو هي؟ هي كيفاش غادي نطلع ال général ديالي ب l'équipe. كيف قلنا ال général تيتكون من جوج حوايج، ال général الاصلي ديال اللاعب زائد progression. اذا دابا بغينا نطلعو تيخصنا نطلعو وحده في هاد الجوج، فيما طلعنا وحده في هاد الجوج كيتزادنا هنايا رقم. فاهمين؟ مثلا عندنا هنايا. عندنا هنايا ال progression. ال progression كانت بين 16، يعني بين 12 و 22، زادتنا جوج. باش نطلعوها للمرحلة الاخرى خاصها ديك 16 تولي عندنا على الاقل 23، يعني خصني نزيد في l'équipe ديالي، نزيد سبعة ديال les progressions باش تولي 23 progressions، باش ندخل للخانة الاخرى اللي تزيدني ثلاثة، هاد الخانة الثالثة اللي كتزيدني ثلاثة، باش اننا يولي هنايا 93. كيفاش كنزيد progression؟ كنجي عند شي لاعب بحال هكا، كندير ليه مثلا هذا بدوديك ياك، اولا نديرو بخوه اللي بغينا. ها الاولى نديرو les progressions، نزيدو الثانيه، نزيدو الثالثه، وندوزو للاعب اخر، وكذلك غادي بحال هكا تنكونو ثلاثه، باش نزيدو سبعة ديال les progressions باش يولي عندنا هنايا 93. هذه الطريقة الاولى. اما بالنسبة للطريقة الثانية هو اننا نحاولوا نطلعوا ال général الاصلي ديال l'équipe ديالنا. ال général الاصلي ديال l'équipe ديالنا هذا اللي حسبنا في الاول، اللي كان 89.63، اللي هي جايبه لنا 90، يعني خصو يولي عندنا هذيك 90 خاصها تولي 91. باش تولي 91 خاص هاد la moyenne يكون على الاقل 90.01. فاش نقولوا 90.01 يعني 11 لاعب المجموع ديال over ديالهم يكون على الاقل 991. كيفاش حسبتها؟ تنديرو، بغيت انا نطلع ل90، تنديرو 11 fois 90 وكنزيدو واحد، تنقصو منها هذيك 987 اللي كانت عندنا، اللي عندنا اصلا حنا في l'équipe ديالنا. يعني هنايا تيطلع خرج ليا 4، يعني خصني نزيد 4 في ال général الاول ديال l'équipe، ال général الاصلي ديال اللعابه بلا progression. بغيت مثلا نطلع ل91، يعني غادي ندير هنايا 11 fois 91 زائد واحد غتعطينا 15، يعني الا زدت 15 في الجنرالات ديال اللعابه. يعني باش نقول جنرالات اللعابه، مثلا دي بروين هنا ال général الاصلي ديالو هو 91، يعني الا درت بلاصتو مثلا شي لاعب امس تيلعب 93، يعني راه تزادني جوج في ال général. نمشي للاعب اخر مثلا نحيدو، مثلا نحيد هذا عنده 86 في ال général، نجيب بلاصتو لاعب مثلا عنده 90، يعني automatiquement تزادني عاوتاني واحد، غادي نطلع للمرحلة الاخرى وغادي يولي عندي 91. الان الاخوان ندوزو للتجربه باش تشوفوا هادشي اللي شرحت لكم نطبقوه. انا بغيت نطلع هنايا، نطلع ل 93، يعني يا اما خصني نزيد في ال général الاصلي ديال l'équipe 4، يا اما خصني نزيد 7 ديال les progressions في l'équipe ديالي. نحاولوا نمشيو معاهم بجوج دقه وحده، وغادي نطلعوا وحده بوحده باش يكون كلشي واضح. مثلا نحيدو هذا 86، غندخلو مثلا بلاصتو فان دايك. فان دايك هو 92 وزيدو انا جوج، يعني 92 وفي ال progression plus جوج، يعني تزادتني شحال؟ من 86 ل 92 ولات عندي تزادتني 6 في ال général. انا الا تزادتني غير 4 غادي نطلع، يعني 6 automatiquement. دابا غادي فاش غن changer غنلقى راسي وليت في 93. وفي progression البيول ما progressé حتى وحده، فان دايك progressé جوج، يعني تزادوني جوج في ال progression، يعني كانت خاصني 7 باش نطلع عن طريق ال progression، ولات خاصني غير 5. يعني انا طلعت عن طريق ال général، ها هو ولات 93 كيف شفتو. الى عاودنا حسبنا ال général اللي كان عندنا 987، نقصو منو 86 ديال البيول ونزيدو عليه 92 ديال فان دايك، ولا 993. الا قسمناه على 11 جايبه لنا، خصنا نديرو تساوي، الا قسمناها على 11 جايبه لنا 90.27، 90.27 يعني automatiquement هي 91. فاهمين الاخوان؟ دابا بغيت نطلع ل 94، كانت خاصني 7 في ال progression، زدت فان دايك بجوج في ال progression، يعني بقات خاصني غير 5، بقات خاصني 5. من عندي هنايا لاعب هاد سوسو غادي نخرجو، عندي هنايا سوسو ما متريني حتى وحده، ديمبيلي متريني 5، متريني 5. ال général ديال ديمبيلي الأصلي هو 88 وال général ديال سوسو هو 86، يعني ال général ديالنا ما غاديش ينقص، بالعكس غيتزاد بجوج. يعني une fois ن changer يو هذا غادي يولي عندنا 94 في l'équipe ديالنا. نتأكدو كيف تشوفوا خرجنا لقينا 94. المهم الخوت، نتمنى كلشي يكون مفهوم. اللي ما فهم شي حاجة يخليها في commentaire نشرحها ليه. الا اقتضى الحال خليه يعطيه النمرة واتساب، نتلاقاو في واتساب نشرح ليه كلشي بشويه، ما كاينش مشكل نعاود ليه. ما فهمش بزاف الناس في الفيديو، ما كنتش متوفق في انني نشرح لكم، نعاود فيديو اخر، ما عنديش مشكل بطريقة اخرى. اي حاجة مرحبا بكم، ما تنساوش commentaire، j'aime الفيديو واشتراك في القناه.